ما عمرني هضرت على الهجرة الامريكان، ورسلوا لي شي فيديوهات وقالوا لي اعطينا الراي ديالك فيهم. غنجيكم من الاخر، الفيزا ديال الميريكان ما عندش والديها راس الخيط. كنعرف واحد ما عنده ديبلوم، ما عنده باك، ما عنده فلوس، ما مزوج وما عنده حتى حاجة اللي تخليه يبقى في المغرب، وعطاو الفيزا ديال الميريكان. وكاين اللي عنده هادشي كامل وما عطاوش. يعني داك اللي كيقول لك الفيزا ديال الميريكان سهلة كذب عليك، وحتى داك اللي كيقول لك صعيبة حتى هو كذب عليك. المهم هذا هو ال site الرسمي في كاع الفيزات ديال الميريكان، واي واحد دخل الميريكان ضروري كيخص يدخل ليه، من غير الا دخل حارق. من بعد كتختار الفيزا اللي مناسبك، ولا ما كتفهمش l'anglais مزيان كل ما عليك هو تبرك على البوطونه اليمنية ديال la souris وكدير الترجمة الى العربيه، وال site كامل غادي يولي بالعربية وقرا مع راسك. كيعطيك كاع المعلومات على الفيزا، كيفاش ت apply، الوثائق المطلوبة، وشحال ديال الوقت غادي تاخذ، والمصاريف، والا كنتي من الناس اللي خاصهم اعفاء من الفيزا كيوريها لك. وها انت ناضي وبلا ما تبقى مصدع راسك كل واحد شنو كيقول لك، وانت قادر تقراهم غير راسك. ولا عندك شي سؤال كتمشي للقنت هنا في كاين المساعدة وكتكتب السؤال ديالك وهما كيجاوبوك. ولا باغي هذا ال link مكتوب كتب جميل في commentaire وغادي نجاوبك بال link ديالو. سلام الخوت، نشوفكم من بعد.